بالعكس والله ما هو ثناء قد ما اشكر لجنه المراه. ما شاء الله الله اكبر. انا النهارده لقيت عمل جميل جدا. يعني انا كنت امينه المراه على مستوى اسكندريه في حزب مسير الاحرار. والحاجات كتير كنت بعمل كده برضه الشغل الجميل ده، وللاسف من الشباب الصغير او البنات الصغيره. عايزه اعرفهم ان انا عندي 60 سنه يا جماعه، وانا مفيش وقت للحرب. يعني انا عايزه اشتغل، بحب الشغل، ولكن للاسف ما كانش بنفس التكاتف اللي انا شايفاه بحب اصلاح الناس. حقيقي ما شاء الله. شايفه كل فريق عمل المراه كلهم ما شاء الله بيشتغلوا بتكاتف. يعني عايزه اقول اياد واحده، وده اللي بهرني النهارده الجمال ده. برضه كنت امينه المراه فيها في حزب مسير الاحرار، بس امينه المنتزه. وبرضه عملت شغل جميل جدا ايام ما كانت لسه بتطلع البطاقه الذكيه بتاعت التمويل، وكنت بنزل الشارع واروح للبقالين وكده، وعملت شغل جميل لدرجه الامانه العامه المكتب العام في القاهره فيها على شغلي، وقال عايزين نعرف مين اللي بتشتغل ده وايه الشغل ده، وفعلا جه. وبدات اتحارب برضه اصغر مني سنا وده هذا وذاك. لان ما لقيتش عندهم روح تكاتف يحاربوا بعض. ليه اشتغلوا؟ مصر مش عايزه كده، مش عايزه الحرب والغيره. لو الغيره اللي هي الغيره الجميله، الغيره في العمل، ان احنا ننهض ببلدنا وننهض بشغلنا ونشتغل ماشي مطلوبه، ولكن عشان نحب بعض فانا سايبه هذا وذاك وقلت لهم لكم دينكم ولي دين. يعني فانا النهارده والله بامانه انا اجامل فيما لا يجامل. حقيقي عملكم فوق المستوى، يعني ما شاء الله. واللي شد انتباهي اكتر كتحكم، وكلكم البنات والشباب بجد والله استاذات جميلات. قد ايه انتم متضامنين وعاملين عمل جميل يبهر. حقيقي انا ما شفتش في اي حزب الاحزاب اللي هي بقى يعني واقفه على الارض صلبه انا هدعم. يعني ما شفتش العمل الجميل ده، وانا بقوله بامانه يعني. احييكم يعني، واتمنى يكون دوام التقدم اكتر من كده والتالق اكتر من كده.